15000 اختي كريمه، 15000. بسم الله، مرحبا بكم الامهات. بسم الله بسم الله، ما شاء الله. امهات صباح النور، مرحبا بالجميع. الامهات المحظوظات مرحبا بكم. خير للوازم الرضيع. ام محمد راكي غايبة على الميدان، مرحبا بك. ام محمد راكي غايبة على الميدان. بسم الله بسم الله بسم الله. يا فتاح يا رزاق يا ربي كل عمل عليك. ال partage الامهات وال partage وال partage. وشنو اختي العزة؟ بسم الله. وشفت خلف هذاك 160 وهذاك ب 150، يبيعوا فيه ب 190. سومه راهي سومه القصف اليوم. اليوم راني متحلف بلي سومه القصف. بسم الله الامهات، يا فتاح يا رزاق يا ربي العمل عليك. بسم الله ما شاء الله. الامهات الجدد المحظوظات مرحبا بكم. même الغير محظوظة مرحبا بك اختي، والله ما نبخلك. كيما نقولها ربي لي يرزق مانيش انا يا اختي كريمة. بسم الله الامهات، ال bonnet تاع ال bébé ما شاء الله بغير ما شاء الله، والسعر تاعو قداش؟ 12500. اختي كريمة bonnet كيما هذا زاهي باهي مليح يسخف يهبل، سميها كيما تحبي، السومه تاعو 12500. اختي كريمة 50 في دوره الوجه ظهر، 60 فيها ال bonnet، ب 50 ما فيهاش ال bonnet. نزيد لك اختي كريمة، قلنا ال bonnet ب 12500. القماط اختي كريمة 10000 فرنك، الطول تاعو مترتين. هذاك اختي ب 130000. القماط قلنا 10000، الطول تاعو مترتين، اكبر من الطول تاع مو بيو بشوي. القماط قلنا ب 10000 الامهات. الامهات اللي هما nouveau permis، شوفي الله يبارك كيما القماط هذا بقداش درناه اختي كريمة؟ 8000 فرنك. اكسي يا مواطن اكسي. نزيدك نروحوا لهنا التركوات اختي كريمة، تريكو مرجانه زاهي باهي سخف يهبل، السومه تاعو قدا اختي؟ 12500. 12500. صباح النور اختي الكريمة. ناس بيتنا مرحبا بكم. التريكو قلنا تاع القماطه تاع الزيت كيما تحبي سميها اختي كريمة، السومه تاعو 12500. كاين ب les couleurs، كاين في ال blanc، كاين في ال rasé اختي كريمة، وا كاين الى اخره. نزيد لك débardeur نفس الشيء 12500. 50 بقات حبه الاخر اختي العزة 50000. هذيك راهي من قسم الزوالي يا اختي كريمة. نزيد لك سروال اختي كريمة 20000. سروال اختي كريمة 10000 فرنك. كتات نتاع قماطه اختي 12500 وكاين ب 15000. 12500 هادو تاع 12 ونص، وهادو منا تاع 15000 اختي كريمة. المثلث راهو ب 12000، الطوبي راهو ب 15000 الاختي كريمة. زيد لك فوطه تاع حمام كيما هذا الرزق ب 35، والكبيرة تاعها ب 45، والفوطه بي الصغير كي مسحج غابلو يا اختاه، السعر تاعها بقداش؟ 20000، فيها ثلاث قطع. اختي 35000 ensemble زاهيه باهيه ب 35000. الكاسه على بعضها بعض اختي كريمة قداش السعر تاعها؟ 12500. سومه مهبوله 12500. الموفل تاع les joueurs فيه صغيرك ما يخبش وجهه اختي كريمة 12500. تسمعي غير 12 ونص، توال عمو خيرو، توال عمك خيرو، تسمعي غير 12 ونص يا اختي كريمة. فوطه تهبل، شوفي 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 يا اختي كريمة، شوفي فوطه اللهم بارك اللهم بارك وزيد في هذا الرزق. السعر تاعها بقداش؟ 25. السعر تاعها 25. الله يبارك، قاعدة peau de chamois، قاعدة تهبل. زيد لك ما نفريناها الامهات، نزيدوا نروحوا لل cabas ونجيو الامهات. بسم الله اختي كريمة، شوفي منا les cabas. ال cabas راهي اشكال والوان اختي كريمة. عندك فيه الروج هذه الاولى قداش درناها؟ 260000. وشيكو هذه شيكو في ال d'origine اختي كريمة، شيكو في ال d'origine السعر تاعها 390000. 390 فيها الروج وفيها البيج في ال bleu nuit. نزيد لك هذه ال rose اختي كريمة، فيها ال rose وفيها ال bleu، السومه تاعها قداش؟ 360. الموف هذه 250. ال rose اللي في القرنيه قداه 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 230000. وهذه هكذاك في شيكو قداش؟ 380. هذه 380، هذه 380، هذه 260، هذه 490. والصلاة على محمد الحبيب، اللهم صل وبارك على رسول الله. الأمهات اللهم ارزق كل محروم إن شاء الله، اللهم ارزق كل محروم من ذرية صالحة، وربي يرزق الجميع إن شاء الله. ربي يرزق الجميع ان شاء الله. اختي كريمه، نزيد لك هذا الرزق، هذا قداش درناه؟ 395. اليني الكابا، هام الكابا الامهات، بيت تشوفيها من الوجه البعيد. شوفي اختي كريمه، اللهم بارك وزيد في هذا الرزق. امهات، بساط مظفور كيما هذا، الله يبارك. شوفي، اللهم بارك، شوفي بساط مظفور في الخشين، مش من هذاك الرقيوقه. امهات، هذا راهم الله يبارك عنده matière زاهيه باهيه، les couleurs تاعو top، les couleurs عنده 10 les couleurs. الامهات، عندك الروز والفير والبيج والجري والروج والبلونوي، خيرات ربي، خيرات ربي. السومه قداه الامهات؟ السومه تاعو قداه؟ 190 في الامهات. المحل متواجد في مدينة العلمه، كيما l'ANEM تاع العلمه، والدور على يدك اليوم من اختي الكريمه. هذه كي تجي من وسط البلاد ولي تدخل من ال côté تاع قسنطينه، ديري rond-point، تجيك على l'ANEM على côté droit تاعك، وتجي تحضري تونا الاخر منا. سقسي، قال وين جا تحطيم الاسعار، تقول لك ها وين تحطيم الاسعار. تحطيم الاسعار راهو ابو الزواويل. امهات، شوفي اختي كريمه، شوفي الله يبارك، بساط 3 pièces، بساط 3 pièces، الحجم تاعو فيه 90 على متر و20، السومه تاعو ب 90000، قد عرضه قد سومته. 90 على متر و20، السومه تاعو 90000، 3 pièces. نزيد اختي، شوفي هذا الرزق اختي، شوفي بساط الله يبارك في الشبوبي، بساط يهبل. قداه درنا اختي؟ سومتو ب 35000. ديري في كابتك اختي، كي يسلكك ربي فرشي الجوار تاعك، الالوان متوفرين، خيرات ربي. نزيد لك هذا بساط في ال moins cher ب 65000، بساط و drap مخده فيه 85 على متر 20، 65000. ديري capture الحاجة اختي، صوري ودزي لعمو خيرو، قال عمي خيرو خلي لي هذا الرزق. نزيد لك landau فيه هذا الرزق اختي، landau هذا تاع كيف يقولوها، تاع عش النحلة ولا شهادة النحله، سمي كيما تبغي. السومه تاعو قداها الامهات؟ قداه هي الامهات؟ 115، 115، 115. بانيو تاع حمام في الشبوبي، الله يبارك، شوفي اللهم بارك، ب 190 الامهات، ب 190 الف، وفيه ال rose وفيه ال bleu. landau هذا تاع السفينة قداه؟ 150. هذا بساط وعنده ناموسيه الامهات، هذا بساط زيد فيه ناموسيه كما دوك هذا له، كما رانا نشوفوا في هذا الرزق، بساط زيد ناموسيه الامهات ب 120، 120 الف. الزوره قلنا الامهات راهي متوفرة باشكالها والوانها، تبدا من 70 الف ل 150 الف. ال grenouillère ات، نرجعوا للقصف الامهات. ال partage الامهات، ال partage، ال partage، ال partage، خلي خاوتنا يستفادوا. شوفوا الامهات، عندي grenouillère تهبل، grenouillère زيد boni السومه تاعها ب 60000، grenouillère وحدها سومتها 50000، grenouillère بها بجماعتها بقداش الامهات؟ ب 110. grenouillère بها ب l'article تاعها بقداها الامهات؟ ب 130. نزيد اختي هذه ب 120. شوفي شوفي يا اختي الكريمه، شوفي شوفي اللهم بارك، يبيعوا فيها ب 150، سول خوك ب 120 الف. السومه تاع قصف الامهات، خلي الزوالي يكسي، شعارنا خلي الزوالي يكسي. ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. اللهم بارك وزيد في هذا الرزق. الحمد لله على نعمه ربي، الحمد لله على هذه النعمه، نعمه القناعة الامهات. اختي كريمه، grenouillère تهبل الله يبارك، 3 pièces، قداش درناها؟ 100000. نزيد اختي prix اخر، 68000. grenouillère primatiné زيد فيها boni ب 68000. شوف اللهم بارك، احنا عندنا مشكل هنا في سطيف في العلمة كما نقولها عامة، يقول لك عندنا مشكل مع الاصفر، بصح ناس بسكره وجماعتهم ما عندهمش مشكل في الاصفر. امهات، اعطيونا تفسير لهذا السؤال هذا. نزيد اختي، حبه تدي cadeau اختي، شوفي الله يبارك، روبه الله يبارك في الشبوبي والسعر تاعها ب 190 الف، وكاينه روبه في الشبوبي في تهبل تهبل تهبل، قداش؟ cadeau الله مبارك، cadeau الله يبارك، السعر تاعها ب 150 في الامهات. وهذا منا ب 120، روبه ديالوها لجيز الشخص. شوفوا شوفوا العمريات، اللهم بارك فيكم العمريات، اللهم بارك وزيد في هذا الرزق. السومه تاعها قداها الامهات؟ ب 120. نزيد لك منا نلعبوا خفيف منا les châles اختي كريمه، عندك ب 50000، عندك ب 60000، عندك ب 90000، عندك ب 130، عندك ب 95، عندك ب 120، 120. برنوس حمام قداه؟ 120000. القماطه، قماطه كيما هذه اختي، خبي صغيرك وقلبي scratch، السعر تاعها قداش؟ 50000. قماطه وقلبي scratch للصغير تاعك قداه؟ 60000. porte-bébé امهات، شوف اللهم بارك، porte-bébé الله يبارك، يهبل يهبل وصيفي. ب 140 وكاين تاع 150 الامهات، ولا نهاية في ال modèles. les porte-couches الامهات، les porte-couches راهم متوفرين خيرات ربي. les porte-couches خيرات ربي، السعر تاعهم من 30 ل 40. بساطات بيت بدي la couche صغير كمادام، الله يبارك. شوفي لا نهاية في الاعداد. السومه تاعهم قداش؟ 20000. برنوس حمام، برنوس حمام زاهي باي، السومه تاعو ب 150. les trousseaux والامهات استعمليها لل bébé تاعك ولا ال cadeau، خيرات ربي. واللي عندها بطه صغيرة دزي الميسيو تاعك، اعطي له 50000 مدام، اعطي له 50000 ودزي الميسيو تاعك يجي يدير فكرة البنوته ب 50000 برك اختي، ما تعطيلوش فوق 50 اللي يصرفهم. شوفي الله يبارك امهات، اللهم ارزق الجميع ان شاء الله يا ربي، ربي يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع. الامهات ترموميتر، قرعه، sucette، lingettes، بروسه، وش تحتاجي اختي الكريمه، كل خير متوفر. اكتبي خير للوازم رضيع دوك ندزك واش تبغي اختي. المحل قلنا راهو متواجد في مدينة العلمه كيما لانيوم، وتدور على يدك اليمنى، سقسي تحطيم الاسعار وين جي، يقول لك هاو تحطيم الاسعار وين جا. قلنا تحطيم الاسعار راهو ابو الزواويل، تحطيم الاسعار هذا راهو بالزوال يا خاوتي، والله تجيبي الصرف تقديمة والو. خير للوازم رضيع، لتحت رانا في تحطيم الاسعار، والطابق الفوقاني قلنا خير للوازم رضيع، تلقى غير قش المزيود الامهات. اللهم بارك وزيد في هذا الرزق ان شاء الله، ربي يبارك ويزيد في هذا الرزق. شوفي الله يبارك ناموسيه، الله يبارك زايد فيها بساط، والسومه تاعها قداش؟ ب 150. هذا البساط الامهات ما هدرناش عليه ب 150. وهذا بساط تحتاني، شوفي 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 وين نروح، هسه نروح على المكشوف، نروح على المكشوف الامهات. هذا اختي بقداش السعر تاعو؟ قداش درناه هذا؟ في les couleurs متوفرين خيرات ربي. ال partage الامهات، ال partage والقلوب ما كانش يا الامهات. خوكم خير الدين يحوس على الدعم، سمتو ب 120. بساط مظفور قلنا ب 190، وفيه les couleurs متوفرين خيرات ربي. هذا قلنا تاع 120، الله يبارك style مطرح ما شاء الله. les porte-bébés الامهات راهي متوفرة خيرات ربي. شكرا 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 على الدعم تاعكم الامهات. les porte-bébés الامهات والله تبدا من 80 حتى ل 160 ولا 170، قد ما عندها اختي صرف تقديمة والخوك، جيبي الصرف اختي تقديمة والخوك. الحمد لله على هذه النعمة. هذا landau تاع الحلفه الامهات قداش؟ 430. مشايات المشايات والمشايات المشايات، المشايه تبدا من 250 ل 340 الف. المطارح كاينين الامهات، المطارح كاينين باشكالهم والوانهم. المطرح فيه 60 على متر و20 ب 160 و150 و170، وكاين فيه 55 على متر و10 والسومه نفس الشيء. الامهات المحظوظات مرحبا بكم، والغير محظوظات مرحبا بالاخت الكريمة. عندك كرسي هذا اختي الكريمة، كرسي balançoire السعر تاعو ب 140 الف، و les sièges auto ب 300، 300 صغير، 380 و 365 الامهات. واش يحتاج ال bébé تاعك مدام؟ مرحبا بك. خير للوازم الرضيع متواجد في مدينة العلمه امام تحطيم الاسعار كيما لانيم، ودوري على يدك اليمنى مدام، سقسي على لانيم ودوري على يدك اليمنى. les jouets ذاك متوفرين الله يبارك باسعار ما شاء الله. اللهم ارزق الجميع. خلي يدحموني، خلينا نعطيك box نجيب تولبس واجد. الامهات المحظوظات، المحل قلنا متواجد في مدينة العلمه كيما لانيم، ودوري على يدك اليمنى يا اختي كريمة. مرحبا بالجميع، مرحبا بالجميع. العب ناف ناجحة؟ بربي ان شاء الله مريقل. رانا ندورو كما في العدد. الله يبارك 104. خيرات ربي، ربي يطرح في بركته ان شاء الله.